أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار معاشر الإخوة والأخوات أحييكم بتحية على الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبلين رب سبحانه وتعالى قال لنا أقول الحمد لله ربنا جاء ولتني ديبس خلي إنترنتي تقولتي نوديده
سنقبان إفانيس ندامه أكسيتي أدى خنّي يجو إن شاء الله دوبا را وان قرتي توبيك خليت لا را دوبنا جنة سنة را دوبنا إن شاء الله واي عرباتي وان جو رسولي صلوات ربي السلام عليه حديث قرتي بخاري في مسلم أودي سنرت بسند إلى أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي وانجي من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت من كان يؤمن بالله واليوم الآخر أبو نمني ربي في قيا آخرات أمنوا فليقل خيرا أو ليصمت أما خيري يا دبة أما أوسو جرخين يدبين قرتي الدو خطر دبين الدو همتو أبو نمني ربي في قيا آخرات أمنوا نمني ربي توكيتشا في قيا آخرا قيا قرتي إيقا قبري دوني خافمنو قيا آخرا سنتيو خامن نتات أبو ربي توكيتشاتي نمني آمنتو أبو نمني آخرتي آمنتو أما خيري دبردو أما في الرأس من كان يؤمن بالله واليوم الآخر نمني ربي توكيتشاتي آمنو نمني قيا آخراتي أمنوا فليقل خيرا أو ليصمت أما خيري أدبة أما في الرأس يو خيرين دبن في الرأس قباتي وانا الدادا يادن كنتين نمن الرفسين كومنتي نمن رقزي خنتو يكتبني خدممتي كومنتي نتي خنتو نخدممتي ياني أمانة خنتني ختمما واني أتدبتني ختمما إيجا فليقل خيرا أو ليصمت أبو ربي تني أمنتا إيني نمنا ربت آخرتوني أمنتا إيني نمنا إذن دوبا قرتي وان كيري دبتو أما في الرأس حديث رواية مسلم الرتي أما اللي وان جو من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فإذا شهد أمرا أبونا من ربي في قيا آخرات أمن فإذا شهد ويتارق أمرا أمريتك فليتكلم بخير أو ليسكت أبو يوان تك أغرت أما وان كيري دبادو أما في الرأس إرى قد خينيا دلي نتغرتي وان براد لينو ردلي أربا خينيا أفان كينيا دلينو أربا خينيا دلينو رامتو argufteenya salaanni salaannu soomanni soomannu maalajiin nuti goonu cuftee kasaaraa ajaa'ibaa keessa seenti idan duuba maalayaanii irraa fagaachuu waan faayidaa siin qabne waan bu'aa siin qabne namni kun gartee namni muslimaa tokko waan bu'aa isaan qabne irraa dubbachaa ooluun hin barbaachisu أخي وان فايدة سيك أبو رتي يرو تيفت وان بوا سيك أبو رتي يرو تيفت وان سيفيس بوا قبو حواس خيتي فيس بوا قبو ilmaan keetii fi waa cufaaf gartee bu'aa qabu irratti gartee biizii ta'i. Tanaaf rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hadiisa riwaayaa tirmidii hadiisa sayyaa irratti من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني تولين سينما قرتي إيقا نما قربا مسلماتكو انتلا مسلماتك تركه ديسو دا ما لا يعني وان فايدان كمني وان بوان كمني ما لا يعني ألباتي ورابو ما بكما لا يعني دابتي غرتي وورابو بكما لا يعني دابتي غرتي فوتو خو امتحان فتنا عجائبات زمن عجائبات زمن أدى قدف زمن عجائبة
زمانا نمني خون ويتقدا قرتي فوتو تنر عندبم فيديو خنا ورابور عندبم برسلا قدا برسلا وان سلا قدني قرتي نمني خون قرتي جزي نمني خون قرتي يو سرادوه نمني خو يو كمالي سراتي قد خيس جرت قد جايبا خيس نمني جرو قرتي وان اركن دبتو من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت أبو نمني قرتي ربي في قيا آخرات يمنو أما خير يا دبتو أما هوس من حسن إسلام المرء تركو ما لا يعني وان انتان ديسو وان فايدان كم نديس وان بواسين كم نديس ناسو بواسين كم كومنتي دا ناسو بوان بواسين كم ننكنن لأنه مال في جنان مال جي ربي سبحانه وتعالى ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب أتيد رقيب يراقبه ما يلفظ من قول يتلفظ جتش فدن دبت خيريته شريته لا أتيد رقيب أتيد رقيب يراقب تاي كتب وانا جت تاي كتب خيريته شريته ني كتب نمرت ياسويته فيديو والكتيفته يادر كنته غافا قياما ولي قورمته سيرفتي غافا قياما ولي قورمته سيرفتي يا ربي انت نفابر غافيو مفار كتشوفي ماليني تكو غرتي خطيك تو كنت كو هاوي وجيتي وما إلى ذلك سنيفين نمو خبالتي سوداف نمني خوان هاري واركمالي غرتي نما في سلالو خانا قباوي غا خانا ديبستا خانوما ديبستا خانا قباوي ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب أتيد الرقيب يراقب أتيد برجل لا يفارقه بكتك كت سيلا قرتين بو سيلا نف بكتكت لا يفارقك أبدا سراچين ديمو سنجي بوليسو ملايكان كن تايك كتب يو أتي دوغن غرتي بديدة ليدي دفتي توبة سيف ديسا خميرقاكن كيري غدبا خبيتانكن شري غدبا ولهذا تناف روايات أبراني رت رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه مالجي إن صاحب الشمال لا يرفع القلم 6 ساعات إن صاحب الشمال خجر بتات ينجرهن لا يرفع القلم قلم والفود زا جاسيك دابو يا موني توبتا تنجريني إيجا قلم والفودي سيك قلم والفودي غرتي كانت سرتين كتب سيك غرتي انغاتي دي اوني توبتا دابو تنجريني يابو دابو ني توبتا جان كاميرغاخون دابو تكتميني سان جان سناغيسو سان جاغي جيغيسي خونون توبنغا ختم ديدلاين يجو وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين جي ربي سبحانه وتعالى أبوه وإن عليكم لحافظين حفظة أبو ملايكا غرتي واني سنجتا كتبوا جراتا ديرو وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين أبو ورا كتبوا جرا ديرو تا أبو واني سر جرا كاميرا سر جرا هيا كامباني خيني خانا كاميرا جرا أكنا فكنا إنان سينومته سيقاله سيقاله إذن دوبا وانجي ويتربي سبحانه وتعالى وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين أبوي سنقبا كاميرا جرا لا كاميرا قما نجرا أبو خيا كامباني تيجون كاميرا يقولون كنا كاميرا جرا بيجيو ديت خراج فرا كاميرا انجرو مخينا شوفا كاميرا انجرو خيو أتي واحد دقيقة واحد قط جلابه وندندين بكجير تود فنيس كمان بكجير تود شوف كجير تود فنيس كمان مخلوق نيو كنته فكيف بالخالق خالق خيلا لدو
ربي سبحانه وتعالى نؤمه خواتك كغرتي سن برباچفنه بكفين يوبا نغرتي بكتك جلابو دندي مخلوق غرتي يو هن غرتي كاميرا نغمسن ايس بككنا ستريتي كنا امو ايس جرا جي بي اس كونو بككنا جرا دي ما كبا فيدا فوداركا وهكذا قال وإن عليكم لحافظين كاميرا سر قطممي جرا كاميرا لا يفارقها كاميرا سر چندم سين الدنبان إيقا بوليسو إذا وانجت خنا مال لالنه وانجت خنا مال لالنه سفيان بن عبد الله الثقفي توانجي ميادي سخنا جقسي قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأله عنه أحدا يا إرقماخي يا ميجي تكون عنجي إسلام ما غدت جتشان نم تكون غافني تقول بعدك قال وانجي الرسول قل آمنت بالله ثم استقم قل جي آمنت بالله ربي تيامنجي ثم استقم استقم على التوحيد استقم على العقيدة استقم على الصلاة صلاة الرد قرتي قد دابت ربي خي قبر توحيد خي قبر قل آمنت بالله ثم استقم الرب خيتيني استقامة قبر قلت يا رسول الله ما أخوف تخاف علي ميمال نرى صدات يناني فأخذ أكنك بالربه فأخذ بلسان نفسه الرب ساكنك بالرسول صلوات ربي السلام عليه ثم قال وانجي هذا خنان سر صدات يا سفيان يا سفيان كنان سر صدات يا الرب كنباس الرب كنباس سبحان الله يا جرخين الرب كنباس مقالا الرب مقالا أجايبة مقالا تيك توك مقالا الربات مقالا تيك توك خيري تكنقبت يقولوا جرا قل ما قليل كينا تكيسا قرت أكنا يتا الربات دفا كنا يتا وانسبو جسود دفا كنا يتا والجتا وانا دادا قرت سموه نجيك ايچو سموه نجيك إذن ما أخوف ما تخافوا علي مي وني أكان نرى صدات مال يا رسول الله جين الرب كان باسيتي الرب ساباسي رسول الله الإسلامي فأخذ بلسان نفسه ثم قال هذا خنخا خنان سرى صدات دخا خنخا جين إيقا أتدرون من المفلس صحابة ولك أبيتي أبو ديغا نما مسكين نما نبيتني جين إيه خاني بينا جانين نما منان كمني نما ميشا منان كمني نما مالكان كمني نما واتكان كمني خا مسكيني جانين أتيو كم يت إيه خنما ميشا كم أتيو كم يت نما مالكان كم أتيو كم يت نما منان كم أو بيغا أتيو كم يت جارتين كم نمو يادواني سكيسي جلو کرتے ہی مائچو نما خنے یو گافت أو مسكيني نما ينيو يتغافت كسين سيدي بيسا أتدرون من المفلس أبو ديغا نما مسكين نما بيتني نمو غرتي وانا دايميف وانجين أبو مسكين نما من يأتي يوم القيامة بحسنات نما غافق ياما حسنا حجي داندوف عمره داندوف سومنا داندوف سومنا غرتي سومنه ليلي دابته حجي غده عمره غده مدرسة جاري مسجد ميكا جاري صلاة زكاة خنته رحمة متأنفته يتاما قدسه يتاما میں کمپانی يتاما کرتے گتابے يتاما چوفا گرگارے حسنا لال گاری کرتے وان گارا گیا فدے رف گافا گیا مائچو وقد ضرب هذا خنانتما وسفك دم هذا خنا ديغسا گنقا وشتم هذا خناني الربسا وأخذ مال هذا خنا مهري رافورتا الله خنا هوري رافور خنا نتوما خنا ديغسا گنقا خنا ني الربسا هذا تيما ريغو جان خنا غرتي الربا هما سنين الربسا دلي سجوفا جذبا نددب سيغله ما ريبو خندمان شوف الرب نساخنو لما چچبا
يرتو وان انجر اتخفنا قوتي وقتك كنسلت تنتوات جاءنا مرت عندي زيات الشاشة مانتي بادي يا لفتي بكا واتك كاتي بكا سموتي هرف جان دليدو كجرت هرفات نمات نمرت تكنا جان الجا مالك موكم قبات هذا موكم يو دبتني دا بوليس واخنه يسا وفي الدبت عليه قال سيقول وشتم هذا وضرب هذا خناني الرفسة خناني توما وسفك دم هذا خناني قسا قنك وأكل مال هذا خنوريسان ياتي يا جرقا سلفي دابتنا باقافك يا ما حسنان تيغارا جيسي سيغرتي با أبو عربكا جنة خيا غرتي جچا ديم ايسا يربا خيا دريك يا مارتي جنة خيا وني يا مانجر كفر الدلقاء ولا متالا فخايتي نفسي جان اين يفان نبي الله آدم ونبي الله نوح ونبي الله إبراهيم ونبي الله موسى ونبي الله عيسى رسول نمو نفسي متالا فخايني تكو خمتاو القبي غرتي جنة خيا جو انجرو نفسي يا ابو نبنا هباس ورا دريك يا ما تنميو غرتي نفسي جو سنرتي وتادري الدنيا رمي تسلفي غنولان نو مغرتي دور غزي زيتا فرتن سكر غزي قبل فرتن زيتا غزي فرتن سلفي سينا بو دابو غزي فرتن غرتي سلفي غرتي سنغني سلفي تفرتي ديمت سلفي دابتن الله خنا الراكيشن حسنا سايچو يا رب كونو قربان كونو كان ديغنا كان ناجيسه كان ميلنا جابسه غافخان اتيو مال سيغود نا رب سي كان اتيو مال سيغود اوريكي يوني غود اتيو مال سيغود اكن غود سلفي سينا فدابو صلاه سافدا صلاه هيرم رومه سلاني سومنا سافدا سومنا هيرم رومه سومني زكاه سافدا زكاه هيرم رومه صدقه سافدا تيني غرتي كانت فدا هيرم حجي سافدا هيرم رايمان ني متنفته فدا ثواب هيرم ثواب مسجد ني جاره فدا هيرم خمدرسا جاره فدا هيرم يا بوليس وني تكنفنه دوواته سلفين غنان دياتو استيكتو كان غبا غوسنا ما غوتو عرب سموكم غوساتو غوسا بالغه ماره غوت غوسا كنا nuti gosi tenya gosa garte maret nuti gosa lenchat nuti gosa garte mare moti mare jinnit nuti garte ilma mare maret kana jo warri kenya si nuti ilma abba mare nuti ilma abba mitikisho tilka ummatun singalto ti gutakallenu tilka ummatun qad khalat ya rabbi laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum jarri sanillen du'e mangudon duute mangudon tagart warra jannata taate warra ibidda taate dalagasitin kutte سيقول لها ما كسبت يسيلي واندلغتني يسيلي واندلغتني تيف ولكم ما كسبتم يسيلي واندلغتني سنيته ونمار ساين دادا تشاو تنجرت دابانو راغد جي ربي سبحانه وتعالى اذن دوبا سلفين غاندياتو او في دايره رومته اكوان جو ربي سلفين اندياتو او قربان غاوان كابو فيتته خافونو فيتته مالين الراشني فود يا رب نترانو فود أتدرون من المفلسين كان دوبا مفلسي غرتي ديغا نما مسكين نما يوجان كان جي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه أبو قربان فتاته مالي نسيني غدا نترانو فود يا رب دلي ساني كجرو تراغوري سلفي إلى ما يت دلي ساني الراغوري يسرف في فطوريا في النار إبدا خيس الدربم خانقا ديغا نما مسكين نما خنا بالله عليك ديغا نما مسكين نما خنا عربا خينيا خنا يوم غرتي ناموس تيكونا عربا خينيا خنا غرتي يوم ادب تيكونا عربا خينيا خنا يوم چنچلا يوم فرين تيكونا يوم عربا خينيا خنا كنترول غونا بالله عليكم إيجا يومي مي إيجا ربي نمو كوري فتنانو تخيسير إيجا إذا أصبح العبد قبرتشي ويتغنم غنم فتي فإن العاداء هم نتشوفتي مالجت قري هدين إلكين حركي
قران ميلي قامني شفتي كلها تكفر اللسان الربان اتق الله فينا يا الرب ربي صداد يا ابو نوخنا او ربي صداد الرب ولا خجرتا اتق الله فينا يا الرب ربي صداد بو فإنما نحن بك نتغرتي سيني غرتي سيتو قدافاتي ددمني قدافاتي ددمني يا الرب قدافاتي دين قبنا قدافاتي دين على خمجرة يا الرب ربي صداد حديث سيات فإن استقمت استقمنا يواتي كجيلتي نتي كجيله فإن وججت وججنا يواتي جلت نتي جلنه يا رب نلاخن هيا قامني جزي كانتي قامني جزي كان ما غرتي الربان اتق الله جو خنا ميلا لبليسو قامني جزي كانتي غرتي قامني برا جزي كان الربان ربي صداد يا رب ربي صداد يا الرب ويتجو مي فتنبه بالله عليك ميلا مي قلت انت اللي دبيتا مي انا وجي قلت انت اللي مي يا جرخيني مي قلت انت مي قال لا يا جرخيني مال جدوب رسول الله صلوات ربي السلام عليه حديث سيات لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه لا يستقيم إيمان عبد والله قد دابت إيمان قرباده إيمان قبرتشا إيمان قبرتيرا قد دابت أبلو إيمان أبوم شيء سنبر إيمان سي جبادا هجاب سي جبيفتي نمان الربسيتو خرا ديمتو ذكري قوتي بكتيسو قرآن قراتي سيقله وان انتاني قرتي مالايانين دبتو قربانكم مالايانين دبتو خرا ديمو ذكري قودا بكتاوتي قرآن قراء وحساو نما وجين قبو نمان الربسو نمان ردي قرتي أفان ديرتو نمان ردي الربان ديرتو لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه قلبين قافة قد دابته زكي قبات قلبين إيمان نقرتي قافة إيمان قرتي إيمان جباك أبو إيمان جبان قلبي قد دابة ولا يستقيم قلبه قلبين قد دابته حتى يستقيم اللسان وانقا الرمني قد دابته قافة الرمني أدبه قلبيني تدبه دبتي مالف أسكيساي الرمني بر ابن قيم الجوزي وانجي القلب قدورنجي قلبينتون أكوتي راجي أكوتي فردو جي قلبيتن تغلي ندم فتيجي واني سي خيس جرو شوف أتي نما غنا أسيد وطوك إلال أسيد موانتك وراني تلال أتي درانو نما كراتي أتي درانو غاف ميكان سراوسي غاف ميكان غرتي ونيجي غافا كنا زكنا غوتي سيقلي تكما قول في كانت ترقو تلا مخيناك دي ترقو دي فو يتك هذه نقدر سيقله سوتو ما كلامه تو كنتو يتك مو كيان سوتو ما جلس سيته فادس تب قوت دبيلان ألا ولي قالال سر كراتي سينجابر كتاب فايل جو فسي جنيت كسي اندزانو أكسي دبي أكجرو سيجنا كايتشو تويته تو مالالتات سيقله توني أوكوتي قلبينتون القلب قدور تغليجي قلبينتون أكو أوكوتيتي وانسي خيسا جيرود دنف السنة وعرمني مو مان كيا غرتي أوكوتي تنا خيسا وني خيسا أوكوتي خيسا وار شومو دنفي تنا شومو فلك يتو مالي نتشيخي حركان نيتي أفان كايتي لالتا أكبل شاتي فخان مان كا في الدين مان كان فوتي نياتي لالتا الربني خن وانا اسكيسا جروباس بالله عليك ترجمان قلبي تي الربني انتربريتر اگرتي قلبي دا وانا اسكيسا غدون فتي باتي ميغا غوتو اني غافا ميدو سيوبسي غافا خان اللي كان انجتي غافا خان كان يتي اتينما سيغا غورغا اكسي كيسا بافتي قبنويتي هايا خلاص غافا كان غودي مني سي غافا كان تيمي هيدي فمسي غودي خلاص بقى كسيلال تشيكابي سيقله چیکاپی برا کسی گونی گوتے پر کمپیوٹر بنائیتے کسی عمل حالتا میرے قلبی نمال لے چیکاپی گوڑی توک إلال ورتيس توك إلال إيراس توك إلال وهكذا كان خيس جرايتو إذن تنافو أنجي فإن اللسان يختلف لك مما في قلبه لا دو الرمني سيف هماراجي وان قلبي خيس جرو الرمني وان قلبي خيس جرو سي همارابا وان ميويتو تاتي
وانا دويتو جتشا داواتي جتشا مياواتي وانا تشغيز جيرو سيباسا الرمني وان قلبي خيس جيرو سيباسا بالله عليك وان جتشا مياواتي جتشا داواتي إذن تنافو ماليتو لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه إيمان نقبل تشاغ دين دابتو نقا قلبين قد دابتو قلبي خنا بدبين أسي غافة إسين تسقبويتي قرآن قراتي ذكري تنغوتي قلبي تاي خيري تلك بركانا كونو غوستي عرب سجراني تديس هاي غندخي بركانا عرب سجراني أتلين كفيديو دقيقة شني تكورا بخا مال تاتي سنجابر سيدو فابر بليس سيدو فابر هاي أتينا ما قدي أتي خطا ورا بلوتي قدي هاي خطا خي كان عرب سجران أتي تيك توك نقر مي بني لال وفي واي سيقول شيء قولي مي نسينتا خونو عرب سجران هاي إنيو قدي بو في ديتو مرة وني قدي كان جاي مار وهكذا كان سيقول هايتو إنيو قدي أتي هاي إلمانا فماري دا إسين إلما ماري من تكي شودا وهكذا تنو مان دادجو تنا ما أسر في دون برباجي سمي هنا قرأنو تلفت توبا قرأتي بيدو خطا يدون ودي منين ولا اللي نمني قرأتي ولا كان والجبه ونجو خقرأتي إسين كتا ماري إسين ماري تقابلو يسو وطك نقر لفتي نجي قبدي كله سبحانه قرأتي بوروي كله سبحانه بوروي كله سي بوروا كله زكي يعني تليلا كي أسوا بورو أكسي بر كله أمري هو ترى تكو هيا تقوله كي गंदू माराम بوروا كي فساد أدادا سياساتين بوروا كي وانا أداداتين بوروا وما إني بوروا فدين بوروا رفه كله إني قدي جابر إني قدي هاي نما يونيانه دلعك نجيران نابر ماري بركان نابر منتكيشون أكان نابر هاي إني عربا يدان نمو عربا كبا هاي أبو والله وما جايبات دو إذن دوبا ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه الرب نجزي أدبا قرأته قلبي لين أدبا قرأته الرب نجزي ناموسا قرأته بس وان فيتو الرب لا نوجا نما قرينا قرأه لا جي أهو أبو ناركا باتي برياو عربا خيا جرجريتين باس شوف نمني قريب سوتا لالي دبي أنا لايز قولي اتيادي دبتا وانتا كبيت أجزي دبتو اتيادي دروا عربا خيرين دفتي وننجين نما أمومت تغرتي دفي دبو مغرتي وانم تونا من جوجر بكا أمام أخلاق سات دب سر الدربه بر يا بوليسو عرب نسابر بومبي بر misaila hypersonic nugrel malenjet abo kiyasan amada abo kiyasan nutin arsina firra yegan namu sharra huyechu sharri za firra yegan wallahi la yu'minu ji rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayhi gusadi wallahi namanne je khaba wa khasira qila man ya rasulullah abokum kasare enyuma kun ya rasulullah yani سيقول emotional damage سنيبر كسي أجايبا والله أيابوكم كساري خمو ما يا رسول الله يعني من لا يأمن جاره بوايك أو جي يعني شره نمو الله إسا شر إسا في الرأيقان الله إني جارتين سا أفان ديرتي إني أفان ديرتا جولين سا أفان ديرتي أتواوني أنا كوشاجتي كو غرتي كو درولا ردي منها مالتات مالوني جذبة أتقولك اللي وني جت يوم مثلا بعد يعرفت أتسأل سما أكمل سياسة لا تنسي فينا تما جارتي ريو في السيارة جارتي نساء جارتي ت جيلو تيسيرة دفتي عرفت ها بوليسو سودا ثاني تيجرته وان تكفتون نينجان شره بوايك أو يجو دوبا حديث ريف من المفلس فينا سنغرتي خمفلسا سن خمسكينا خجن سن سندران دبي اجايبا لالدو حديث سن اوغومسو
وانجي رسولي صلوات ربي السلام عليه معاذ بن جبل نقافته وقد سأل معاذ النبي صلى الله عليه وسلم عن العمل الذي يدخله الجنة ويباعده من النار يا رسول الله ميدا لقى جنة نيتو تيب الدر أنا فقيستو نايمي جين انظر رقيفا وجلتي دلقى جنة نيتو نما يوني فين أبر والله وبالله واني أبليان كي يما استطيع سنيف سيقال دلقوا ما جنة نيتو لبربادة تشوفي دلقى قرتي الدر أنا فقيستو لالا تشوفي أكس مقسيم يا جرخين ونما وان كان دقي فنوف الربا خينيا قبچون جنة نيت الربا خينيا قلكسون إبدان نيت الربا خينيا وان فيريچون إبدان نيت الربا خينيا زيبات تقولون خاو هدونو چنچلت تقولونو جنة نيت اتدفنا على لدو خلدوا معاذ بن جبل رضي الله عنه صحابان ارقما ربي يا رسول الله جين ها من أوديس عن العمل الذي يدخلني الجنة جلقا جنة نيت نايم دلقا يبدر أنا فقيست نايم جين جنني جلقا جنة السجيستو صلاة صومنا صومنو حجي دقودا ربي توكيچ دورا ربي توكيچ غبرودا دورا غرتي ترى غرتي تويدا تنمنه تويدا سلاو ربي تيمنه سيغله ربي تيمنو غرتي دورا ربي تيمنامي صلاة صومنو زكاة خنچو سيغله صدقة خنچو سيغله حجي غدو خنچو فهميف هميفي تي غرتي وتوبا غرتي اسلام ارا وذروة زنامي غرتي جهاد غدو وانا دادا هميتي ثم قال وانجي الا اخبرك سيمو يا معاذ جين خنچو فولك ابتو سيمو جين خنچو صومناس ولك ابتو حاجيس ولك ابتو جهاداس ولك ابتو صدقة زكاة ولك ابتو خيري شوف ولك ابتو خنچو ولك ابتو خنچو سيمو خنچو ولك ابتو قال بلا يا رسول الله ايه نايمي خرا غبابا ديمنا سيله فاخذ بلسان نفسي الربق بماس رسول صلى الله عليه وسلم الرب ساق بيتي كف عليك هذا يا معاذ يا معاذ كيا الرب ما خنا قبض جين الرب ما خنا في الراكبي فقال وانجي معاذ هاي وإنا لمؤاخذون بما نتكلم هاي وان دبنوني قبمنا ده تاني نغرو ودبين تنا كم بلايزو هاي وان دبنوني قبمنا قال غاخونو موازي غافت لا صحابه ارغما ربي اما اسكي ساندا بموبر هاي او شيخ موان اسو نجوبا تبقى متنجچودا خيري اسو تو خيري سيف كتبمتي شري اسو تو شري سير كتبمتي تقول وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به هاي وان دبنوني قبمنا يا رسول الله جين فقال وانجي ثقلتك امك يا معاذ ايون تسي هدبدو مشا ها أيون تسي هدبدو إيجا يا معاذ وهل يكب الناس في النار على وجوههم رجفت وجلت وهل يكب الناس نمني ويجرتي سينا إبدا على وجوههم فول سانيت أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم وما عربني ساني ومشتيني مخنبو فولا جرتي فولاني بدج سينو جرو فولان جهنم غورا مجرو وهما عربني ساني ومشيني متي معاذ كي جمال تاتي أبا معاذ رضي الله عنه هاي عربو ما خنق وان عربني ومشيني متي خنمني جرتي بدج حرام مجرو معاذ مالتاتي يا معاذ يرخين يا حديث خنا مي كم غونا ايه مي حديث خنا كم غونا كسلاتاس صومناس خنا شوف حجيس جهاداس شوف ولسيق ابو نجيا سيغودو خنا قف لالو سلاني نجيا سيمباسو صومني مال خو شفتي مال بنا عرب خيدي نما عرب ساولته مالف وان دلي دو سافتي يجرتي دو سيام بيسي جبر صومنا خيدو وان بيسا صلاه خيدو وان بيسا حجي تدو وان بيسا إيجا حسن البصري لقاف توكو وانجين يا حسن أبلو توكو بركنا سياما جرا إنان مي والله دي فا أكنا قاجيتي تميرا قرتي هو هديات نجيسيف
نمسي أمجو جرجاني هدية ورودة في كيسف حسني سير جي إندي بتكيس فياده حسنا سا کرتے گاری سا نا کہ جرا ان اللي انت من خنان کرتے هدية غنا ما جتبه ما جتبه انا ما لانجي بركنا سينجي كان سينجي يون ستي مفا غاسري كي سيكا ما لانجاي مارے سا كنا اگدو من کی جو كنا تو دو برند گيفتني برا ولو تو كوان سينجي ما لانجي هذا سا مارے اگدو شوف بالله عليك دو بر وان جين اند گيفتين ربما نمني كمبر وان سينجو بر أكنا كنا برتولتو ده دوبته تعلم ني غريب بر خطر آبر أو خيان سوان إني سينجو سلا لقى إسيا مالجا هاي علمي ما ريكون مالجا بركة سينجن ده بركة رجع بركة نكنا توانا غاري سر دوبته هاي كذيسا هاي وني باتي سني ديفيس تاما هذا سات عرب سني ديفيس تا وان سن تو سبيدي ندربه هاي إندا جيفتين نما غرتي وفيه سيقولي خبر فاسق اگرتے نما دفے واسط تیمو نتنی منجی لا بيجي چمت لا ستوب هي مال تو اره پر وہ خیان تو کروان سینجے مال جي جلان فورين لا بيجي چمت ستوب بك اولي وانت كشت الفيديو چو نگه حرکت ادی لین خیس غه نگه تا سماج تیازونی اخي مال في جيتا وانا من سینجا وانا من گرتے سے تیمو ما في جيتا كومنتي لالتي ما يفجيت وادبتشو فيتامي وان دبتو كومنتي نمال لالين خسير رفسو تديس أما سيقول خلاص يوني أتي دبتو وان حقاتاتي نمني وان فدي آجو نمان الرفسينات نمان توكين وهكذا أتشبودا كات ولي غرتي وان تكسي تفيد وغيان سنوانا وان دا جيبتو هيا إساوا وين تيجي سناس يا رفس قال أكاكرتي عمر بن عبد العزيز تكنت دفع يا أمير المؤمنين جين إن فلانا قال في حقك كذا وكذا جين لقي جين قال أتيو قرتي يو أدون وني أتي أتتون كجبتات جين وني أتي أتتون كجبتات ربي ننتي مجين يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا إن جاءت فاسق جين ميرا كيف قال فاسق جين يومو سيقال ati gartee wanni ati yattutu yoo dhugaa taates sigale wala tuti kulla halaafin mahin mashaa'in binamim nunje rabbin wallahi kulo kala sinje wallahi mashaa'in binamim nama gartee walidirtu nama gartee walidirtu santaataa jeenati yoo dhugaa taates wanni ati fittu tanaafu nama walitti indirini waan fedhe aanaan ja'uu deemasi وإن شئت عفوناك جين يوفيت مودي فما سيغونا جين على فو يا أمير المؤمنين تنديبو دي فما ناغوري جي ولي تنديبو شوف كانت سر رئيسي تنما ديرتو سينا عرب وين سيني موديما مارين تو كنا جي ماري غندا عرب سي منتكي شو ماري نكنا جي فيديو سنگرتے يو كم تكاتے نما مگرتے خوما ميكا گرتے شير گور نما كم ميكا لايكي گور لأنه وان الربانا من نفر وان قال الله قال رسوله جو فيوي واتكم وان الرباتي في وان قندماتي في وان قوساتي في وان قرتي كككككرني فيوي سيدو أما سيقال أكا سيقال مالي نمدينا ما الله لغايو الربا خيسان نكين شيخ مال تاتن سيسن إسن دبيني سنين قلتوا هاي شيخ هتكو الربا يو خيسان نكني قرتي وان داد بتمالي نمدينا ما الله كلام دي شجرتي أبو شكتيجي مقالة كذا دبيتي أمتا قرتي نقادة أنا خخشة وأقول والله يكونوا نمباس والله يكونوا رباشين نمباس وجيتي بقى هورا ربا فريتي ستاجا أركب بتاجا هورا بقى فرود ربا فريتي هاي هورا يفون كخنات هاي ما خدت كوي رباشين يتيتو مشورتي نستو مالف خخته دبيتي والله يتي خخته دبيتي مالف ربا فريت قرقرتي والله رباشين يتي هاي شيخ خيرا كم كفل رأيه كخاتين سيقول يوم كخاتين نمنين بيتو تناف قرتي ورا قرتي بيي ويتواغر غرو خاتو بوريكا برخا قرتي ربين كيسافور نمدلينا ما لك برخانا قرري جادو بقويا خان أكسي ورياس قبا داوا قرتي داوا قدو
دعوة شيطانا أسقبها وادبته الشيخ عرب يو خيسن نكين بر نمني لالو دوغا نمني لالو سري وان دوغا جت يو عرب خيسن نكين يو غرتي وانا دادا نمان الرفسين يلا وانا جايبا وانا نمني غرتي وني جنة إلهي نمني فد ويجو سيقول جرات أنا أفو خطر عظيم خطر عرب خيجنا كنا يوم سريفن يوم عرب خيجنا كنا سريفن يوم عرب خيجنا كنا ورقة تيسنا سيقول عرب خيجنا كنا يوم فرينة تكون ربنا واسطر ربنا واسطر مالف نما يغرتي خيري دلينان واحد ولا يسجر انت يا ربنا ارارم يوم مدورا غرتي عرب غرتي سري دير دل ديفهم لنا غدا حسناتي ينار كان فتنا يفو واتو كون غبا يقول واتو كو سنون راكي بلا مو في خاني سنبهو اما سيغلته تنافو يون غرتي سنتي دانغا دبرل ديفهم نا غدا ولا عجب جي ابن قيم الجوزين أن اللسان يهون عليه التحفظ بلا كيفد وانا جايبا بيدا قول بيا جايبا ترى كيفد ولا عجب جي وانا جايبا جي أن الإنسان المين ماغن يهون عليه سر التلاف تراجع التحفظ والاعتراض الربسات يفتشو سيقول لكي الربامت تيفمو من أكل الحرام حرام ياتشور أنا تيفماجي الربامت دابر arabatti dhiisi haram nyaachuurraa ni tiifama jebo wanni kun haram wo kun riba inyaat wanni kun foon porkit inyaat jaaje wa zulmi raayile ni tiifama aboo nama miidwan wo zulmiin haram sigala zulmiin haram الظلم ظلمات اليوم القيامة جي رسول الله السلام وظلمين هران أنما نزلموا جا لما جيغا صدفة زنا أبون زنا نقول زنا هران ولا تقربوا الزنا جي ربين أن زنا نقول جا ميك أكل الحرام حرام نيادو جديدا ربا نيادو جا حرام نيادو تاك لما ده نمنزلموا جا نمنزلموا لما جي صدفة أني زنا نقول جا حرام لما لبنا ولا تقربوا زنا نجي ربين سديجي أفرفا السرقة أبو هاتون بو غاري متي هاتون غرتي غوبو سنياتين نماسيناتين ديسي ميك أفرجي وشرب الخمر فرشو ندوغو فرشو نرامي هاي شن فرشو نسرامي جا هايا وانا بدو سلالو فيلم حرام سلالو سيقال حرام وانا رام لالي بابا ويجي قبض يبقى قبضي خنا شوف افتيسا جابا خنا شوف افتيسا 100% هايا وغير ذلك جي ابن قيم خننتين اللي دو افتيسا جي اموجي وانا جايبا دا كيفدا ويصعب عليه التحفظ من حركات اللسان الربساتي فچومون دندوجي ديلا خنرا حرام الرا افتيسه ظلمي نما زلمو ديسه زنا را فغاته واهتو را فغاته سيغلال فرشو دغو را فغاته حرام لالو را فغاته اكنا جينا منطق اكنا جينا من زلم ولكن مو الربسا خلاني الربس خنا مال غد الربسا كنترول غدون دندوجي يا جرخين إلا همان كان بو هذا الذي أوردني جهنم خنا خايب الدنا لك جاء أبو بكر الصديق كسكبت رسولك كسكبت صلوات ربي السلام عليه خنا قبي يا معاذ قابي خنا سفيان بن عبد الله سفيان اللي خنا قابي سفيان بن عبد الله الثقفي قابي خنا جين حتى ترى الرجل جي يشير إليه بالدين نما غرتي نما ديني يتولي جلال ابن قيم الجوزي جابر نمنخ نما ديني يتو والزهد نما غرتي دنيا رادن تانكم زهد يچون دنيا رادن تانكم دنيا ني دلغتا امو دنيا يدو غرتي اخر عمله دنيا تغرتي بيزينتو امو دنيا ني دلغتا بر دنيا زهد يچون بر دنيا دن تادا بو يچو مله اندلغتي يچو متي دلغچو كو بنمني والعباد عباده غرتي كجابا غول وهو يتكلم بكلمات من سخط الله والرب دلنسيس دبتا لا يلقي لها بالا دنتار رانقب ميزان الرنكاي وان انتان دبته جهنم الدربم وان انتان لاقته ابد الدربم تناف وان جي رسول الله صلوات ربي السلام عليه قال الرجل والله لا يغفر الله لفلان جي ورلم غربا حديث ركچا خنان غولمنا لا تا
سان جيسو قربا ورا بني إسرائيل توكو ورا بني إسرائيل يهودا ورا ندراتي توكو أكار ربي جبر توكو بدي دلق ميرا جيفت توكو أكار ربي جبر توكو بدي دلق أكار ربي جبر وهم كبدي دلق وهنا تلوفه اتق الله أكسر أبو ربي صداد دوغا بابد أبو ربي صداد دوغا بابد جان بر خداوا خدتكو دوغون نما أكار ربي جبر وخالك الليلي دابتو خاقرتي خيري أجايبات دلق نما أجايبات نما قرتي أكا قرتي وابي خويتشو عابد نما أكار ربي جبر mucaa saayibata gurbaa kana garteen nu harka guyyu ittaqilla bo rabbi sodaadhu aksir jaan sigale rabbi sodaadhuuti aksir gabaabadhu jaan ammas ajaa'iba rabbiinis fidee isaa badii jiru faatti dhufa ammas gurbaan kun abo rabbi sodaadhu gabaabadhu guyyaa lamaffaati sadaffaa akkasitti arga abo rabbi sodaadhu gabaabadhu wallaahi laa yaghfiru allahu laka jeen wallaahi rabbiin siin dhiisu jeen wallaahi rabbiin jannata sin naqu jeen لا إله إلا الله إيه قادوا بيورا تيك توكين ستما والله ربي سينديس والله ربي جنة سندق جين ويتمسن ملائكان جرى لچو روحي أجيسته روحي رافوته روحي إنساني کرتے رچو ربي بردائیتے خلاص قافت ربي دابيتي أسدابه حي قابليسو من ذا الذي يتعلى علي أني لا أغفر لفلان مالي بو حي سيبيغا أنا أبا لوفغرتي كان نرى رمي سيبيغا كان جنة سنين سيبيغا بني سرانون دي متقباوي چوبر دوبي پریزیدانتی تو کو تقلای منیسٹر تو کو کرتے مانے کنان کو وہ دلگاتی ہے سنتا ایکو انے سرانو کن دلگاتی یار دلگاتی ہے کیسا سنکو سنجا مخلوق نی دنیا تنرا تکسیبر this is none of your business سنجا رگر رہتی فرنجین دلگاتی دی میتی یہ آنتے سرار لم دلگاتی بیکندو قیاسا خیبیخ ربی گدہ کرتے واللہ ربی سینار آرمو واللہ ربی جنتا سنکو جن اکس جتے سی بیخا ومجھے اللہ ربی سی بیخا آتی خبدی دلگو دیم سیارارا میں دیم جنتا سین آتی دیمی بید سین آتی خکنا جے دیمی بید سینی جین ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ وانجے واللہ میرا گیفت ابان ہریرہ وانجے ابو ہریرہ تکلم بکلمت جے جچا توکو جے او بقت دنیا ہو آخرت ہو جے جچی توکی چانکن دنیا ساتی فی آخرہ سار کبل لیستے لا الہ الا اللہ جچی توکی چانکن آخرہ ساتی فی دنیا سار بل لیستے حجی نسابت دے سومن نسابت دے جہاد ہو گو جہاد نسابت دے لیلی نسابت دے مع السلامہ تکلم بکلمت ندبت جچتک او بقت بل لیستے دنیا ہو آخرت ہو خود ورتک توگت اسن ربی نسنین دیس اسن ربی نسنین ارارم اسن ربی کرتے جنت اسنین نب ورے اسن راجو جرم وجرم بلیسو باللہ علیکم تیگا نما مسلماتی نکن جا اتی واللہ ربی نسنین دیس اکس نگوتے اتی ربی نسنین ارارم یا اخی تائی اختی تائی ابلیسا تائی ابلیتی تائی آبو تا دبی کنار را تا ربا غیزن کن فرینتی گوڑا تا اہلو ٹک توک أهل تيك توك تا وان كان في التنجينا أو بقت دنياكم وآخرتكم دنيا تيسني في آخرات تيسن بل ليستي جتشخنا انجئنا لا تقولوا انجئنا إيقا ربي سينديس أتي ورى جنتات هاي أبو دايخا فيزا ربي الكافوري تي فيزا دايفري أتي ورى جنتات نما يسي خدويس يسي ورى جنتات حديثك كسيسة بروسي تدي بيأسن ورا قرتي أتي ورا جنتات أتي ورا كنات جوزن قرتي بروسي في حديث إن شاء الله بإذن الله برو قرتي ذا نجيسه نجيت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته